كوكو، واش راكم لاباس؟ اليوم جيت نقصر معكم شويه في البارك برا شويه. واش راكم نقول لكم ميرسي على لي كومونتير اللي درتوهم لي في لي فيديو ديالي. راهي شويه البرد كما راكم تشوفوا، رانا بلي توني دو كومبا تو طون. راكم تشوفوا درت فيستا والانتيريور بالريش، يعني بور نو با اترابي فخوا. اليوم رانا الخميس كما قلت لكم، الخميس واش داني جو سي با، عندي انسبيراسيون تو لي جودي لا في تاع الجمعه. سبحان الله نحب نهضر معكم، نحكي معكم شويه. فوالا دونك واش نقول لكم، جيت ديجا نشكركم على التعاليق كما قلت لكم، وجيت على لافونس نقول لكم بون اني على لافونس. فوالا malgré que je vais vous poster تاني فيديو باش نقول لكم un petit conseil، يعني انا موافقه ندير هكذايا قبل ما تدخل علينا السنه 2022 ان شاء الله. اليوم لو بوت تاع لا فيديو ديالي حبيت نجي نهضر لكم على وشنو هو النجاح بالاختصار، يعني on va pas rentrer dans les détails بزاف، ما نبطاوش في هاد الفيديو باش ما نسمعش عليكم. دونك كما قلتوا لي على حسب ليكسبيريونس ديالي، بون انايا مانيش عالمه ولا نعطيكم، مالغري كو جي في دو لا بسيكولوجي، قريت جي في دو لا فيلوزوفي، فوالا علم النفس. دونك عندي شويه هكذا دي بتيت باز ليكسبيريونس تاع الدنيا، تعلمك الدنيا تعلمك. دونك انا واش نجي نحكي لكم ماشي بارابور لا سيونس اكسيتيرا، بارابور مون اكسبيريونس، يعني واش شفت كاسكو جي اناليزي دونك يعني quelle conclusion ما هي النتيجة فوالا بارابور لحياتي. دونك توجور كي نجي نهضر معكم على كاش سوجي، جو في فو بارلي ان بتي بو دو ما في هكذا باش تعودوا تعرفوا عليا بشويه بشويه. دونك اليوم النجاح هما في الدنيا هذه، انا واش عرفت على حسابي كاسكو جي ابري باللي في الدنيا هذه كاين 4 حوايج. 4 حوايج شنو هما لو ديستان كما نقولوا المكتوب، وكاين الزهر لا شانس، وكاين ربي سبحانه، وكاين داعتك. فوالا دونك كاين هاد 4 حوايج في الدنيا، بصح في هاد 4 حوايج ربي سبحانه هو الاعلى، هو اللي خلقنا. دونك كيحب حاجه يديرها، ما tu peux pas faire autre chose que de te on peut pas faire autre chose que de nous كما نقولوا كاش لو مو راح لي بالعربيه de se plier à lui en fait. كما نقولوا نعبدوه، هذا ما كان هو اللي على باله بينا. الثانيه لا شانس، انت وزهرك في الدنيا هذه سي اون شانس، دونك تو بو با لا شونجي، ما تقدري ديري حتى حاجه. وكاين ثاني المكتوب، حاجه كتبت لك، كاتبها لك ربي، كاتبها لك. كون جو دي لا شانس سي فري، تنجمي تلعبي حاجه باغ اكزومبل ان جو تربحي ولا تخسري، فوالا سي كيسيون دو شانس، دونك تو بو با لا شونجي. الحاجه اللي تنجمي تبدليها هي دراعتك، سادير سكو تو بو تو ابورتي الدنيا هذه باش تنجحي، تو بو تنجمي. بصح كيفاش دوكا اسكو النجاح هو تنجمي تخدمي باش تنجحي، ولا هي حاجه اللي تجي هكذا وحدها تقولي نجاح يجي عندك، ولا تروحي نتيا تطبطبي له وتخدمي. دونك انا بارابور مون اكسبيريونس كوم حكيت لكم وقلت لكم باللي كان تربيت وزدت في الجزائر، دونك عندي لا مونتاليتي تاع الجزائر، وكمان عندي دي زاني في فرنسا، نسكن في فرنسا. دونك جي ابري لي دو كولتور باسكو جيت صغيره كمان، دونك جوزت ما جونيس ا باريس كما نقولوا. دونك عندي كما نقولوا ليكسبيريونس تاع فرنسا وتاع الجزائر. دونك نهضر لكم على الزوج حوايج. كي كنت صغيره لي زالجيريان في البلاد في الجزائر، طفله علاش يربوها ماليها، يحبوها كي تكبر. وشنو هو النجاح زعما كي تكبر لازم تسقم روحها، يبداو هكذا من 12 سنه 15 سنه، سقمي روحك تكوني شابه باش يشوفوك الناس، لازم تخرج. دوك فوالا كاين نساء راهم كومبليس مع بناتهم، خرجي تعرفي تخليها لا ليس لا تولير، هي تسقم لها باش تخرج مع دي جون برا يتمسخروا بهم، سيغتان بون يسون سيريو، باش تجيب الراجل. ومن بعد الطفله تبدا في راسها غير هذاك، تبدا 14 15 يدخل لها الزواج في الراس، باسكو دايروا لها ils l'ont endoctriné à ce que le mariage c'est la réussite. دونك انا كنت هكذاك، كنت صغيره كانت عندي اي بورتون انا جيتي ان بو كوم ان غارسون مونكي، كنت كما نقولوا جيمي بيان، كنت كوم دي غارسون، جيمي بيان فير لي شوز دي غارسون، نلعب برا، كنت عندي صحابي دي غارسون،
مع خاوتي لي غارسون كنت جو ديفيي لي شوز اي تو سا مي وصلت واحد لاج مي عرفت بلي نو صاي يبداو لي فورم صاي يوروا لك بلي tu es une fille et tu dois te bloquer. Je ne pouvais plus faire de sport, je pouvais plus parce que sport لازم تفواياجي لي بارون ما يخلونيش ما تنجميش تلعبي ما تنجميش تخرجي ما يكونش عندك دي زامي غارسون عيب خوتك يعسوك تخرجي من المسيد هذه بون سي سيت ايبوك لا كو جي فيكو انايا ومن بعد هذيك فوالا لا ريوسيت حنايا سيتي لو مارياج طفله تخدم ميم سي الترافاي ميم تقرا ديري دي زيتود اكسيتيرا مي تقعد لك هذيك تاع قراتو منا ما دارت والو وحدها مي لازم تتزوج دونك انايا الحمد لله ربي كتب لي جا راجلي داني لفرنسا تزوجت في فرنسا فوالا خدمت درت جي eu des permis j'ai طوموبيلات الحمد لله الدار tout ça j'ai élevé mes enfants j'ai eu des problèmes j'ai surmonté des problèmes et tout ça مي وصلت واحد الدرجه باسكو انا كي رحت ماليا واش قالوا لي يا بنتي كي تروحي للخارج لازم تنجحي هكا رانا خليناك تتزوجي لفرنسا بصح كي تروحي لفرنسا لازم تو رويسي ما تروحيش برك هكذاك برك كي قاعده في دارك باسكو كو سوا لو كارسون الطفله كي تجي للخارج وغادي مادام يربح بصح واش هي ربح مادام يربح دراهم باش يجيب البلاد وكي تعاود يولي البلاد الراجل يبني ولا وواحد الطفله كيف يستناو منها تاني دير دراهم اي تو سا زعما نجحت دونك انا جافي دون ما تيت هذيك هي ليدي تاع جو بو جو ترافاي زوج خدمات في النهار كنت كاسكادوز كما نقولوا ما جافونسي لقدام برك ولادي الدار خدمه من النار فما دو لارجون دو كوتي لازم تخدمي لازم توريسي ومن بعد tellement j'étais stricte avec moi-même que les enfants et 2 ans donc j'étais tellement stricte avec moi-même que trop le stress que j'étais trop carré كنت عم بالي حياتي نقدر انايا نسيطر عليها c'est-à-dire que je dois être comme ça je dois faire ci je dois faire ça et surtout avec mon mari je vais vous raconter j'ai tout essayé de faire زعما قال مرا تاع الدار j'étais pas comme ça comme j'ai pris du poids donc je m'occupais de moi j'étais belle j'étais كنت شاطرة كنت عاقلة j'étais une femme soumise à mon mari كنت الدار تشعل الخدمة نجيب دراهم نعاونو j'ai tout fait pour moi c'était du impoحال que j'allais divorcer كي طاحت عليا الضربة d'un coup c'est du jour au lendemain comme ça je m'entendais bien avec lui j'étais amoureuse وطاحت عليا الضربة voilà après نحكي لكم شوية بشوية donc je vais pas rentrer dans les détails de ma vie طاحت عليا الضربة بديت انا جي ديبريمي بصح ما فقتش روحي بديت اليوم راسي يوجعني اليوم هادي اليوم سي با سا باسكو تو دو اسومي ديغيير ومن بعد تجيك هذيك ليكتيكات تاع الهجاله المراه المطلقه انت يا سي لا غالبه تو لا با فولو مي يعودوا الناس مطلقه هجاله يخافوا منك تعودي تشوفي لو شونجمون دون لا سوسيتي ميزولمانه عربه تعودي تشوفي داك شونجمون يعرضك ما يعرضكش كانت عندها راجلها تبعد عليك تقول لك نخاف ما نجمش نعرضها ما عندهاش الراجل ملي كانوا يجوك يخلوك باسكو ما عندكش راجل عم يكسروا انا كان فاميليا خلاوني كامل دونك ابخي يقول لك نروحوا لعندها ما نجموش باسكو ما عندهاش الراجل ما نجموش نجوا لعندها اللي كان قريب عليك يروح عليك لي زامي تاوعك اللي مزوجات يهربوا باسكو رجالهم يخافوا ما تخلطيهاش بالك تخرجك تديك على الطريق دونك تو دوا ايت فورت سورتو في ليترونجي ما عندكش مالك تكوني قادره يعني كوراجوز وزيدي تاني المشاكل تاع الطلاق وزيدي ولادك تانيت دونك تحت واحد لا بريسيون مي جو دي فو با me laisser abattre faut continuer la vie faut travailler tout ça بديت نحس روحي راسك الدوخه هاديه اليوم الطبيب يقول راسي غدوه معدتي غدوه ظهري منا مي هو فهم انا جافي تري تري بون ميدسان هو هودي donc il a compris que je déprimais quand même et il m'a conseillé d'aller voir un psychiatre ما فيهاش عيب donc j'ai été dans ma vie une fois voir un psychiatre qui était un Algérien هو un jour la vidéo يلحق له دكتور حمزة il est connu ومام جيراني كاع يعرفوه et donc c'est ma fille qui est là qui m'attend vas-y joue au ballon y a pas de souci donc docteur حمزة كي رحت ليه والله غير je vous cache pas c'était 2 séances هادوك les 2 séances posez-lui la question
قال لي مدام واش جابك qu'est-ce que vous voulez tout c'est dur de parler de sa vie donc انا بديت نحكي له على المشاكل تاع الخدمه j'avais beaucoup de pression je travaillais dans un milieu hospitalier avec des gens malades des psychopathes des schizophrènes donc في الخدمه c'est dur وفي داري c'est dur donc la pression c'était forte mais هو فهم بلي كان je cache ma vérité و le but تاع enfin le problème ديالي c'était pas le travail ولا هو ضربني للصح la personne ديالي et قال لي est-ce que dans chez vous ça se passe très bien يعني et tout ça تما كنايا ترتقت يعني j'avais des yeux pleins de larmes et j'ai pas pu retenir et je pleurais pas moi bon, je pleurais pas du tout قال لي واش كاين شغل il m'a touché قلت له دكتور je n'ai pas réussi قال لي كيفاش قلت له ما نجحتش في حياتي اقتحل عليا parce que là je suis toujours quelqu'un qui veut réussir une femme battante قلت له je n'ai pas réussi غادتني عمري قال لي كيفاش ما نجحتيش قلت له دكتور جي تو في حياتي باش يكون عندي دار دراري راجل un mari des enfants bon tout à l'heure voilà comme t'as vu ماشي سهل واحد يهضر على روحه donc c'est pas facile une séance de thérapie donc قلت له voilà قلت له دكتور ماشي سهل الانسان je n'ai pas réussi dans ma vie parce que شغل طحت ربت ما يخلوكش على بالك كي تتلقي c'est-à-dire que quand tu divorces les gens واش درتي تقعد تلوم عليك ماشي على الراجل يعني ما يشرش با كومبروند l'homme qu'est-ce qu'il a fait يقعدوا يسقسوا فيك انت واش درتي له واش كاين بيناتكم كيفاش ما هذيك المره شفتو ما قرداتش راجلها واعره ولا ماشي مليحه ولا ما عرفتش تقردي راجلها ولا اللوم على المراه donc j'ai supporté هذيك la pression تاع les gens j'ai tout affronté donc ولا لي كاع على le physique en fait tous ces problèmes là mais هذاك الطبيب واش قال لي مدام la réussite pour toi c'est quoi قلت له نعبالي زواج il a rigolé c'est un très grand psychiatre قال لي مدام la réussite ماشي زواج لا نسمعوا في بلاد نهضر سورتو ميساج اللي مطلقه واللي ماشي مزوجه ثاني اللي محقوره ماشي زواج faites attention c'est pas le mariage قلت له c'est quoi قال لي مدام شوفي راكي ديبلومي جيت لنقل فرنسا جي في ان باك قريت 5 ans après j'ai un diplôme الله يبارك d'état en France قال لي الدار تاعك طوموبيل درتي دراري 3 الله يبارك تربيهم قال لي سي سا لا ريوسيت واش عطاني بسقله ما كنتش كاع نخمم على واش عندي كاع اللي كان عندي سيتي زعما الراجل هو قالك لي لوم لازم ديريه زعما هو اللي alors que c'était moi qui faisais tout ما دار لي والو c'est moi qui faisais tout et donc j'ai eu le déclic j'ai compris فهمتوا j'ai compris que انا درت كلش j'étais capable donc la réussite هي هذا واش حبيت نقول لكم ولا النساء اللي كنتوا تسمعوا فيا عندكم البنات ولا البنات كبار اللي ماشي مزوجات il faut arrêter parce que الطفله دخلوا لها في راسها بليك الزواج هو لا ريسيت et tout ça c'est pas ça la réussite ميم تتزوج كاين بنات مزوجات وقارداو رجالهم علاش باسكو تقول لك ما نجمش نهضر هذه سوميز يضربها كاين يخدعهم رجالهم كاين اللي يبهدلها توت لا جورني بون كاينين لي اوروز مي سي با فريون قال لك يكونوا زوج متراتين دركاو على واحد هذا سي ان اكزومبل دونك سي با فري ان كوبل كي est heureux à 100% donc يا الراجل لو يحمل باسكو جو دي با كو لا فام جو بارل دو لا ريسيت en général donc ça peut être pour l'homme aussi كاين رجال اللي عندهم نساء بلوم donc c'est pareil donc je suis pas نهضر لكم على المراه mais l'homme aussi il peut être triste donc هي لا ريوسيت فوالا هاي الطفله يبريباريوها تزوجي الراجل يجيب لك هاي مزوجه راكي شفتي راهي داير دار تسكت كاين اللي مزوجه مع نارسيسيك كاين منا داكوغ
هي سي بور لا سوسيتي تاعنا، غير للناس، حنا عايشين غير للناس، سيتادير باش الناس كاين مام يماهم فاميلتهم تقولها تبلعي فمك تقعدي عند راجلك، تجي مسكينه عندي بروبليم، لا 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 عاودي ولي لداركم، عاودي ولي لدارك، قعدي عند راجلك دبر راسك، كي قلت لك يضربك ما توليش. علاش يماها تقولها انا مانيش حابه، الجيران مانيش حابه يسمعوا بلي راك مطلقه، الغوفوز وتقعد تقول لهم بنتي مزوجه ومنها وتكذب. دونك باسكو الزوغ الزوغ واش يدير فينا، on vit pour les autres et ta personne ربي عطاك حياة وحدة. Si tu n'es pas heureuse, c'est quoi? جيتي للدنيا وعشتي la misère et tu meurs. Voilà, c'est pour qui? Pour les gens. الناس ما على بالهمش بيك. T'as compris? Donc الزواج هدايا bon مليح زواج, c'est bien pour faire des enfants et fonder une famille quand tu es heureuse et tout ça, mais sachez que c'est pas ça la réussite. فهمتوا؟ وعند الرجال تاني تيقول لك يخدم كاين يسرق كاين يضرب برك كاين كان لي يديفي توت لي لوا بوغ افوار دو لارجون باش يزوغ سورتو كي نجيو للخارج نهضرلكم على الخارج انايا جينا فوالا كما قلت لكم دون ليدي دو رويسير دو دوني كاين مساكن هنا شوفهم لي غارسون يجوا كاين اللي ما عندوش كوارط يجي يتمرمد 10 سنين وهو دراهم ياكل نابورت كوا يقعد في الكرتون ومنا ويقول لك نخاف لازم كي نحبط يضحكوا عليا في البلادي ما نحبطش ايديا فارغين باسكو ماليهم يدفعوهم روح تو فا ريسير مام يجيب دراهم كاين رجال وصلوا للقمه كاين يسون ريش كاين دي جون qui sont très très riches mais c'est pas pour autant qu'ils sont heureux c'est pas pour autant que ils ont réussi parce que c'est pas ça la réussite هي حاجه بسيطه باش تربحي هي لازم faut pas la chercher شوفوا كما نقولوا في لي غران سبورتيف باغ اكزومبل كما نقولوا موهبه تكون عندك حاجه تحبيها كاع انسان عنده حاجه موهبه ما فقلهاش on peut pas savoir دونك هذيك الحاجه اللي فيك كي ديري حاجه القرايه باغ اكزومبل نحبوا كاع ولادنا دير انجينيور دير طبيب وتصيبي هذاك الولد يضرب مع روحه ولا الطفله و il peut pas y arriver il va déprimer parce que pour lui il a pas réussi ومن بعد il réussit sur rien du tout il va rien faire من بعد même s'il avait des notes et tout يقرا وما يقدرش ولا كاين اللي وصلوا كاين دي بوست ثاني تخدموا ومن بعد ديبريما وحبسوا يقول لك انايا جي في دي زيتود بور ريان باسكو علاش داير في لو بسيكولوجيكمون لا ريوسيت زعما كي عندك ان غران بوست وصلت طبيب ولا انجينيور ولا alors que c'est pas ça du tout la réussite هي انا par mon expérience هي كل انسان عنده il peut réussir يعني الموهبه اللي فيه هو سيتادير دوكا انتيا عندك موهبه خياطه طياب منا كي تحبي هذيك الحاجه ديريها تنجحي فيها فهمتي باسكو جاتك من القلب الحاجه كي ديريها بقلبك chacun il réussit la réussite c'est pas un sujet زعما فيها un titre la réussite c'est ça non tu peux réussir sur plusieurs domaines فهمتي دونك تنجمي باغ اكزومبل جيبي لها المراه باغ اكزومبل كاينه مراه عندها الروبوات في الكوزينه عندها الماعين عندها دير الكاطو يخرج لها ماشي مليح كاينه وحده مسكينه ما عندها والو عندها يديها تعجن ولا طيب تخرج لك الماكله هايله باسكو elle aime ça والاخرى عندها كاع لي اكسسوار مي elle réussit pas donc elle a pas réussi c'est pas la question d'avoir des choses le matériel c'est pas ça la réussite عندك راجل وعندك ولادك ولا راجل نجح عنده سوسيتي c'est pas ça la réussite la réussite c'est quand tu es heureuse dans ta vie دونك تعاودي تولي لعمرك نفسك نتيا كي تكوني اوغوز فرحانه ينجم الانسان البسيط القليل هو الى ريسي دون سا في ونعطي لكم الكلمه الاخيره معكم باش نخليكم باش ما تكونش لا فيديو طويله مع ليكسبيريونس كيف فهمت بلي كنايا سيتي با لو مارياج que c'est ça la réussite parce que je trouve ça m'a brisé ou j'étais déprimée à cause de ça نعم j'ai pas réussi donc j'ai compris qu'il fallait continuer ma vie et c'est moi qui ramène les choses والراجل سي جي انفي دو وحده انسانه تحب تتزوج ولا هنا في الخارج بارل ان فرانس سي ان شوا tu peux avoir un homme comme tu veux donc ما تسييش ديري دي شوز بور réussir علاش حبيت نفهمكم c'est-à-dire قادر bien sûr tu respectes tout le monde mais je vais être soumise نسقم له الدار وندير له باش يرضى عليا الراجل alors qu'il est rien alors que tu es capable toi non sois toi-même على بالكش faut être toi-même إلا إنسان هذاك حبك راكي معاه بيان طون ميو الدنيا وما فيها il ne sait pas faire des efforts pour l'autre essaie d'être toi-même فهمتي ومن بعد هذيك سي ان شوا حبيتي تكوني مع راجل تتزوجي ولا حبيتي وحدك ça veut pas dire que tu n'es pas marié ما عندكش دراري ولا كاين مسكينه اللي ما عندهاش دراري يقولها tu n'as pas réussi دونك مع ليكسبيريونس انا بعد كي فهمت بديت تكيكيت وحدي جي سويفي مون شومان توت سول ربيت ولادي اي الحمد لله دونك
j'avais pas besoin un homme pour me guider dans ma vie. Et avec le temps et tout ça كيبداو يكبروا البنات ومنا ماشي نكذب عليكم بالك الجيران يشوفوا لا فيديو ولا كما نقولوا j'ai le respect total avec les autres et les autres ils ont un respect total avec moi ويعودوا الناس même في البلاد يعودوا الناس هذيك المرأة اللي كبرت وربت ولادها وحدهم كاينين في البلاد مرة تشوفي راجل مات لها راجلها ولا ماتوا لها ولا طلقها راجلها بصح كي تشد في الشرف تاعها والنيف تاعك تشدي شرفك وتربي ولادك ملاح هذاك هو الصح وتكوني بيان وهذيك اللقمه شويه ولا اللي عند ما عندكش كي تكوني تحكمي شرفك وعرضك وتكون عندك دي برانسيب ا توا il n'essaye pas d'avoir de faire n'importe quoi pour avoir de l'argent ولا de faire n'importe quoi pour avoir un homme فهمتي كي تكوني شاده في عرضك والاحترام تاعكم هنا يجي نهار وين يعودوا الناس واش يقولوا الناس شوفوا هذيك المراه نجحت في حياتها vous avez compris كاين دو سورت دو ريسيت كاين مع الوليد دفعوك باش تريسي faire n'importe quoi وكاينين ان كوتي وين tu ne fais pas n'importe quoi et à la fin le résultat الناس يقول لك هذيك المراه نجحت شوف هذيك المراه نجحت في حياتها ربت ولادها ونجحت ولا قعدت وحدها ما عندهاش دراري مسكينه عاقله ومنا وتخدم على شرها ولا نجحت vous avez compris كي تكوني صغيره on vous endocrine على النجاح باللي طلعت بعد كاين يا rien du tout دونك فوالا هادي واش حبيت نقول لكم دونك النجاح هو كي تكوني نتيا كما نقولوا تفهمي روحك فوالا الحاجه البسيطه هي النجاح يجيب الحاجه البسيطه فهمتوا سي با ماشي بهذاك الانسان ولا هذاك الانسان ولا شوفي في نفسك لا ريوسيت تجيبيها لعمرك تجيبيها نتيا لعمرك فوالا نحبس معكم مع هاد لا فيديو ان شاء الله فهمتوني وفوالا كملوا بوزيو دي كيسيون تعاليق باش ندير لكم سوجي واحد اخرين بعد نقول لكم لا سويت تاع دي سوجي هكذا اون برون دي بتيت شوز كوم سا و اون با اكسبليكي نقول لكم باي باي انا راني خارجه شويه جو في aller voir un petit peu demain c'est la fin de l'année inchallah donc on va voir بالك je vais acheter des trucs pour faire un gâteau ensemble ou là pour le jour de l'an نقول لكم باي باي تهلاو في روحكم راكو تشوفوا لي فeuilles مطيحين il fait pas très beau c'est ça c'est l'hiver bye bye